أفضل أكل للطيور الجارحة بصفة عامة هي القوارض، وبالأخص طبعا الفئران أو الرات أو المايس. الفئران يا جماعة فيها عناصر مهمة جدا للطيور الجارحة، وهي تعتبر من أفضل الأكل اللي تقدمه لطيرك. ده ذكر عقاب ملكي شرقي، تمام، اسمه كينج. هو دلوقتي في مرحلة تغيير الريش، فبنهتم جدا طبعا بالأكل علشان الريش الجديد بإذن الله يطلع كويس. طبعا زي ما انتم شايفين الطير بيستمتع بالوجبة بتاعته، بيقطع منها وبياكل طبعا.